السلام عليكم البيولوجيست، مرحبا بكم في الفيديو جديد. اليوم راح نكملوا بيولوجي انيمال، ندخلوا في الاستولوجي حكينا على لي تيسو il y a plusieurs types، بصح اللي حندرسوهم هما دو تيب، لي تيسو مسكولار et لي تيسو نيرف. في هذا البارتي حندير لكم لي تيسو مسكولار. نبداو بسم الله. histologie ou toujours كيما موالفين. Définition: science étude la structure du tissu des êtres vivants. هذا العلم يدرسنا البنية تاع الأنسجة بالنسبة للكائنات الحية. Les tissus musculaires composés cellules contractiles appelées myocytes et يعطينا fibre musculaire FM et filament intermédiaire هي عبارة عن ألياف. أكتين وميوزين، هذو اللي أكتين وميوزين ستان ميكروفيلامون. الفونكسيون تاعهم هي كونتراكسيون مسكولار، هما المسؤولين عن تقلص العضلات. لا كاركتيستيك فونكسيونال دي تيسي مسكولار تكون اكستابيليتي، كونتراسيليتي، اكستنسيبيليتي اي الاستيسيتي. اول حاجه تكون استثاريه، يعني تحدثنا استجابه، ريسبسيون اي ريبونس في وجود ستيموليس اللي هو منبه. ثاني حاجه كونتراكتي او موفمون، تكون في حاله حركه. اما اذا كانت في حاله راحه راح تتمددنا، تكون ايتيغمون او ريبو. تتميز ثاني بالمرونه تاعها، راكورسي لو فيبر مسكولار. لي استوجينيز كيفاش تطورنا، هي في الاصل تاعها لوريجين لام لاتيرال، تولينا سيلول شيماتوز من بعد تولينا ميزوديرن امبريونير، في لافا يخرجنا تيسي مسكولار. لو تيب دو تيسي مسكولار il y a 3 types: type lisse, squalettique et cardiaque. نبداو باللو تيب تيسي مسكولار ليس. واش نلقاو فيه سيلول فوزيفورم مونونيكلوي، لا تاي تاعها تكون من 20 à 200 ميكرومتر، فيها نوايا سنترال وفيها فيبر مسكولار ليس. هذون يصرالهم اما يعزلوهم ايزولي دون لو تيسي كونجونكتيف، ولا ريكروبي اما تكون في المسكيل ولا في التونيك مسكولار. فيه مميزات تاني. لو تيسي مسكولار ليس كونترول لو سيستème nerveux. Le tissu musculaire lisse présente dans la paroi membro-organe. On regarde tous les fissures sanguines, sauf les plus petites. On regarde l'utérus, etc. Les fissures des fibres organisées en 2 couches circulaires et longitudinales. L'orientation de ces couches de l'orientation des fibres musculaires lisses. لازم يعود عندهم نفس الاتجاه. Le deuxième type TM stérile squalettique نلقاوه في الأس. واش نلقاو فيها؟ نلقاو ستيريل جيان 1 à 5 سنتيمتر، والديامتر تاعها يكون 10 à 100 ميكرومتر. تكون ثاني بلورينيكلوي، les noyaux هذوك est situé dans la périphérie de la fibre, accolé à la muscule sacroplasmique. Ou les fibres musculaires, c'est un cellule. Les muscles stéréosqualettiques, bien sûr, نلقاوها squelette. les phénomènes تاع extension et contraction مسؤول عليها الاسيتيكولين. واش راح يصرالنا ازالة الاستقطاب، dépolarisation dans la membrane fibre musculaire. واش راح يصرى؟ libération تاع الكالسيوم اللي نلقاوه في الريتيكولوم ساكروبلازميك. Troisième type et la dernière اللي هو stérile cardiaque. cellule musculo-squalettique يكون cylindre. سترياسيو similaire à celle du muscle squalettique، mais واش يميزو عليه؟ involontaire, rythmique, automatique et plus long
على المسكيل سكواليتيك. Le muscle cardiaque forme la paroi contractile du cœur. عندنا chaque cardiomyocyte possède un noyau central allongé grand axe de la cellule. لازم يعود عندهم la même lancente بالنسبة le grand axe de la cellule. وهذه هذه إضافة من عندي معناها باش نشرح لكم بالعربية اختصار كاع هذا بارتي. الأنسجة العضلية TM عندها أنواع وعندها مميزاتها تكون انقباضية، يصرالها تمدد وتقلص بالنسبة للعضلة، واستئثارية هي تستجيب لنا تحدث لنا استجابة. بالنسبة لأنواعها عندنا الهيكلية، الملساء والقلبية. الهيكلية تكون حول الهيكل العظمي، الملساء نلقاها في جدار القناة الهضمية، أما القلبية هاي باينة تلقاها في جدار القلب. كاين حوايج نلقاها مشتركة بين هذو الأنواع. فاكزامبل هذه تاع القلب اللي تكون قلبية والهيكلية تكون بشكل حزمة، أما هذه نلقاهم منفرد، وهذو الزوج يعودوا مستقيمين، أما هذه نلقاو فيها تفرعات ويميزها هذو الأقراص البينية. سيتو إن شاء الله نكملكم دوزيام بارتي، نعودو تهنينا من البيولوجي أنيمال.